مرحبا يا شباب، كيف حالكم؟ اليوم أتيت لكم فيديو جديد عن لعبة دريد تيتشر. سوف ألعبها اليوم في الهارد لأنني جربتها من قبل ووجدتها سهلة وختمتها، لهذا سوف ألعب اليوم في الهارد مود. تقوي يا شباب. يا شباب وقد بدأ الداي 1. نذهب هنا لنحرق تلك العجوز. هذا السلاح هو الذي سيدمره يا شباب. نستدرجه إلى هنا. وصلت. سرقة يا عجوز. نأخذ من هنا الكود يا شباب والآن ننزل. أين هي؟ يقولون نستدرج مرة أخرى يا شباب. ها هي ذي. الآن نأخذ هذه المطرقة. لقد قتلتني. الآن يا شباب بدل سوف نأخذ هذا المفتاح، مفتاح باب الهروب يا شباب.
والآن سوف نهرب من منزل هذه العجوز. لقد ختمنا اللعبة يا شباب، قلت لكم هي لعبة سهلة. هيا دي ايتها تمشي. الأولى هي التي تودعنا والثانية تقتلنا. ما هذا يا شباب؟ حسنا يا شباب، لقد وصلنا إلى نهاية المقطع. إن عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة كي تكبر. باي باي شباب.